لا هلا وسهلا ولا حيا ولا مرحب، لا حية القبيلة ذي نهجها مقلوب، ذي باسطة ظهرها من ما وصل يركب، وفاتحة بابها من بين كل البوب، ترحم هجير السما ويش آكلت تشرب، يا جنبيه ذحلت فيها 100 شنغوب، الراس ساحن ومبسمها يذب الذب، وبالعسيب اربله وقطام حق تيوب، ان جات تشتي تحزم ينطل المقطب، وان جات بات عصبه يفلت وهو معصوب، فيها كرم حاتم الطائي وبخل اشعب، فيها حماقة جحا والوعد حق عرقوب، فيها الثلايا وفيها الشعب ذي شعب، واخوان لكن على من يا عيال يعقوب، فضول غشمي غشامة هادي الأجدب، ونهب عفاش ما تدري من المنهوب، ظلم الإمامة وظلم الليل لا غرب، والخوف والجوع لا مأكل ولا مشروب، أفعال ترغب بها وطباع لا ترغب، ثلث بمرغوب والثلثين لا مرغوب، رجال عند الشدايد صدق ما تغلب، ولكن المشكلة ما تنصر المغلوب، حتى عن الفرق من قال افرقوا يتعب، يتفارقوا بعد ما حطوا 100 مندوب، ونعاونوا من تقلفد يفتحوا مكتب، وكود يلا تتعاون مع المنكوب، من بعد 20 مجموعة في الواتساب، وبعد 50 فيديوهات باليوتيوب، بالشح والبخل قد فيهم مثل يضرب، وبس خاول عطا كان المثل مضروب، والكذب فيهم تقول ان البرك كذب، والحقد والحس تدي لك كروب اليوب، لا وين قد صار ذي ربا وذي أدب، التربية خاربة لو غير الاسلوب، انسار وين جاب عاله مدمنين السب، والغير مغضوب والضالين والمغضوب، للكلب فيها الوفاء فالمكر بالثعلب، وشهد الأجباح لو وثن كبير النوب، صبر الجمل والتحمل صبر من لبب، في ناس ما يشتوي الا الصبر حق ايوب، يا القبيله بالدلا لا ينطل اللولب، سيري دلاوب هي لحقاوش المسلوب، فكي حساب القبايل بيننا محسب، قولي لهم كل شي بالحاسبه محسوب، انا تمنيت دار العز ما يخرب، وانا تمنيت نتلافى بقايا الطوب، وانا بذلت النصيحة قبل ما نحنب، وجيت ما عاد بقي ظاهر سوى العرقوب، نصحتهم سر لكن سري يتسرب، والهاجس الفذ غلطان بالتركوب، والهاجس الفذ غلطان بالتركوب.